مرحبا بكم في كوكون دارنا. ايوا اجيو تسمعوا اخبارنا. انتي صوبتي الفطور والعشاء، بارك الله عليك يا ديك الحادقه، جلستي وبديتي تشهي في الحلاوه. واجي نوريك كيف كندير لها. غتاخدوا بول غديروا فيه 2 بيضات، شويه ديال السكر، سكر فانيلي وشويه ديال العسل، شويه ديال لافارين، ونحركوا كلشي. نزيدو حليبه ونحركو عاوتاني un peu de zeste de citron et on mélange encore. On verse notre préparation dans un ramequin وهنا نزيدو لي فramboises et myrtilles. ايوا اجيو تشوفوا اش منك يا ديسير. تحليه رمضان سميوها كيف بغيتو، راه واحد البنه خطير. جربيها وردي عليا الخبر.